اهلا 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 البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ مزيانين؟ كلكم بخير؟ نتمنى كلكم تكونوا بخير وعلى خير ان شاء الله وانتم كتفرجوا في هذا الفيديو. المهم بنات، جيت نشارك معكم هذا النهار. يا اختي يا اختي على التحضيرات رمضان، التويبلات يا اختي والحدايق. بنات، انا ما كي غنقول لكم، انا ماشي طباخه ماهره ولا، انا غير كيعجبني الطياب وكيعجبني نبدا فيه، كيعجبني نبدل فيه وكيعجبني نفهم فيه. هادشي علاش بغيت نشارك معكم هاد السلسله. وخليو ليا في les commentaires الا ما كانش كتعجبكم ولا صافي نحبسوها، ما كاين حتى مشكل البنات، مرحبا. واللي بغات شي وصفه حتى هي نديرها لخواتاتي نشاركها معكم، غنشاركها معكم. المهم البنات، بغينا نخرجوا شوية على المعتاد. بغيت ندير هاد النهار بسيطلات بالدجاج حلوين. نخرجوا، بقينا المالح المالح، درنا هذا بالحوت، بسيطلات بالحوت وبسيطلات بال fromage ولا dinde fumée. بغينا نخرجوا شوية على داك الحلو، نخليو شي حاجة اللي نكاسيو بها تكون في الطبلة ديالنا حلوه. وبغيت نوجد بريوات، هذا بسيطلات ديال الدجاج. بسيطلات الدجاج هاد المرة بغيت نديرهم بلا بيض، بغيت نديرهم غير بالعقده ديال هذا، العقدة البصله والدجاج واللوز. البيضة البنات مع غادي يطيب وغادي ندخلهم انا ال congélateur ويتجبدوا يسخنوا شوية شويه، ما زوينش. داكشي علاش غادي نصايبهم بلا بيض، حتى هما كيجيو مزيونين، وغادي ندخلهم لل congélateur. المهم البنات، خليكم معايا، غنشاركهم معاكم هذا النهار، نمشي نوجد المقادير. وكي قلت لكم خليو ليا. و بالنسبة لسلسلة العروس، بزاف ديال البنات كيقولوا انه هاي ما شاركتيش معنا المشتريات، ما شاركتيش معنا الاثمنه. بنات، كونوا هانيين، غنشارك معكم كلشي كلشي كلشي، غنشاركو معكم. ضروري غنشارك معكم كلشي، غير زحمني رمضان وبغينا نحيدو هكا سلسلة رمضانيه نهيله، نحيدوها علينا من الطريق ونكملوا في داكشي كلشي. البنات، غادا نشاركو معكم، ما تخافوا من حتى شي حاجه، من A حتى Z ان شاء الله. المهم البنات، خليكم معايا، غنمشي للكوزينه. المهم دابا البنات غندوزو المقادير. عندي شوية د السمن، عندي جوج ضامات ديال الزعفران، شوية د الملح، شوية د البزار، شوية د السكينجبير، شوية د الخرقوم. هنا عندي ربيطه د المعدنوس وجوج عواد القرفه، وهنا عندي زعفران شعره اللي غادا ندوبو في الماء دافي. هنا عندي جوج دجاجات شديناهم، غسلناهم وحيدنا لهم الجلدة وتسقطروا. صافي البنات، وغندوزو لطريقه التحضير. البنات، ها هو الدجاج كله لبستو العطريه حتى كيتشبع مزيان من العطريه. عندي هنايا البصله، عندي هنا البصله غادا نبدا نزيدها، ما غنديرهاش البنات من الفوق، غادا نهز كل طريف الدجاج وندير من تحته حفنة ديال البصله على هاد الطريقة. صافي البنات، دابا غندي هاد الدجاج فوق البوطه. كي شفتوا راني فرشت من تحت البصله وزدتها من الفوق، وغادا نزيد غير هاد نص كاس ديال الماء فيه زعفران شعره، ها هو. صافي، وغنخليها البنات حتى يطلق هذا البصله، طلق الماء ديالها والدجاج، وعاد غادا نزيد عليهم كاس ديال الزيت. اللي بغات دير كله رومية ديرو، اللي بغات نص دير نص رومية ونص بلديه، اللي بغات ديرو كله بلديه ديرو. دابا انا غنزيد هاد نص كويس. صافي البنات، مع راكم عارفين البصله كتطلق الماء ديالها والدجاج. صافي، وغادا ندير هاد الربيطه ديال المعدنوس هنايا، هاد البوكيه ديال المعدنوس، وجوج قريفات، جوج عويدات القرفه. صافي يا البنات، وغادا نردو فوق البوطه كي قلت لكم حتى تطلع الغليه. الا درتو الزيت قبل ما تطلع الغليه البنات، راه ما كيشربش العطريه الدجاج، كيجي باسل، ما كتدخلش فيه العطريه. المهم البنات، غنزيد شي حاجة نقولها لكم. البنات، انا راني يلاه حيدت الدجاج طاب، فرقته على البصله، الدجاج خليته بوحدو، وبالنسبة للبصله رديتها لهاد المقله الكرانيت ما كتحرقليش. غادا نزيد عليها معلقه الزبدة وسكر سنيده والقرفه، غنخليها تعسل مزيان. درت العقدة هنايا من بعد ما نشفات مزيان من الماء، وغادا نخليها هنايا كتقطر باش يحيد منها الزيت وكل شيء البنات. صافي، وغادا نخليها، غادا نمشي نقطع الدجاج وعاد باش نوليو ليها. المهم بنات، هانتوما كي كتشوفوا الدجاج راه طاب وحيدتو وفرتتو كامل، هو هذا. هنا العقدة ديال ما فيهاش البيضة البنات، راه ما كتبانش معسله، راه اللون ديالها معسل. شوفوا البنات، ما فيها لا زيت لا حتى حاجه، لدرجة كنت باغا نزيد الزيت ديال الزيت اللي كنتقطر منه البصله، ما فيهاش الزيت، كنت باغا نزيدو في اللوز، اضطريت ندوب غير الزبدة حيت ما كنبغيش اللوز يبقى ناشف، كتبقى العمارة في جهة واللوز في جهة. درت هنا واحد شوية د القرفه كيف ما كتشوفوا، هنا زدت شوية د القرفه، واللوز راه مطحون مع سكر glacé. راني قاسمة la quantité غير باش يتلبس لي بالزبده. غادا نزيد عليه هاد الزبدة ونرجع معكم ونبقى نحرك فيه. كي قلت لكم البنات، ما كيعجبنيش اللوز ناشف. وبالنسبة للطريقة ديال الطحين ديال اللوز، بقيت كندير طحنه ملينه وطحنه مهرمشه، طحنه ملينه وطحنه مهرمشه، غير يتلبس شوية بالزبده. كاين البنات اللي كيديروا beurre noisette هكا، الزبدة محمرة، انا ما كنديرها الصراحة. صافي، غنبقى معاه على هاد الطريقة ونشوف الزبدة الكافيه ونذوق نشوفوا واش كيتجمع ولا لا. حتى البنات كيبقى اللوز كيتفرتت، ما كيعجبنيش في الصراحة. صافي، غنبقى نضيف له في الزبدة حتى ما يجيش عاوتاني ميادم وما يجيش ناشف. ها نتوما البنات، هاد الجهة راها مزيانه، شفتوا؟ غادا نبقى نزيد في الزبدة، ما الجناب راهم باقيين ناشفين، غنبقى نزيد بشوية بشوية بالزبده حتى يتجمع ليا تقريبا اللوز. المهم البنات، ها هو الدجاج اللي قلت لكم، غنبدا نزيد عليه بشوية بشوية العقدة ديال البصله. كي قلت لكم البنات، راه ما فيها لا بيض لا حتى حاجة، حتى يتلبس بها الدجاج. ما كنديرش البنات انا البيض كي قلت لكم في الفريكو مسطيله، الا بغيتو ديروا فيها البيض خاصها تكال sur place. غادا نبقى حتى يتلبس الدجاج كله بهاد التغميره. ما نقول لكمش البنات كي كيجي معسل، ما كيجيش كاع الدجاج ناشف، كتجي بسطيله كلها معسله. اللي بغاو يديروا بها بريوات راه كتخلطوا اللوز وكل شيء. انا لا، نديرهم بسيطلات، غندير طبقه ديال اللوز وطبقه ديال هكا الدجاج والتغميره، كيجي احسن من البيض. والله البنات غير جربوا هاد الطريقة، كتجي احسن من البيض. صافي البنات، غنبقى على هاد الطريقة تندخل هاد التغميره كاملة في الدجاج. المهم البنات، انا خلطت معاكم هذا الدجاج، زدتو مع العقدة. شو البنات كيجي ملبس كله بديك التغميره. وهنايا عندنا اللوز اللي زدت عليه حتى هو الزبدة. وقطعت الورقة كامله، قطعتها على اربعه. هانتوما البنات، كيجيو مثلثات، وحيدت لها الحاشية باش ما تعذبنيش. صافي، وجبت زلافه اللي بغيتو الدورة ديالها تجيني على قدها البسيطله، وغادا نبدا البنات بالدجاج باش يجيني اللوز الفوق، لان هذه هي اللي غتولي من. صافي البنات، غادا نبدا ندير الدجاج هنايا، وصلوه للجناب. انا الصراحة بغيتهم صغيورين، ما بغيتهمش بساط الكبار. وغادا نبدا نهز في اللوز ونحط. البنات، كي قلت لكم، ما تيدموش اللوز كثر من القياس، حيت راه déjà فاش غادي يسخن هاد الدجاج والتخميره راه غادي يزيد يطلق فيه اليدام. غير انا باش يجي متساوي، فاش يطلق فيه اليدام ديال الدجاج وهذا يجي كلشي متساوي. صافي، درتهم على هذا القياس وغادا نبدا نجمع. غادا نجمع ونبدا نسودي بهذا، بالطحين والماء. ها هو فين مصايبه هذا البنات، راه غير اللوز طاح لي من هنايا. صافي، ديروا الخليط شوية خفيف، ما ديروش ثقيل. صافي، ونبداو كنجمعو. صافي البنات، ماشي مهم هاد الشكل الفوقاني حيت غادي نزيدو ورقة اخرى، غادي نقلبوها ونعاودو ورقة اخرى. ها هي مفتوحة بهذا الشكل. كيف ديما كنقولوا، الرطبة من برا. صافي، هذه هي الورقة اللي غادا تفيني لنا كلشي. قادو ونمشيو كنجمعو. هذه هي la finition، هي هاد الورقة التالية. نمشيو كنجمعو بحال ما هكا هكا. صافي البنات، غادا نبقى على هاد الشكل حتى نكملها بالدوره كامله. صافي، الا جاتكم هنايا الورقة غليظه، انا الصراحة ما جاتنيش غليظه. وانتم كتلصقوا هكا، وانتم كتلصقوا هاد الزوائد راه حنا غادي نحيدوهم. هاد اللي كتكون شوية طويلة راه حنا غادي نحيدوها. سمحوا لنا، جاو فيها شوية تجاعيد. جات زوينة ياك؟ خاوية شوية من هنا. ها نتوما البنات، كتجي على هذا الشكل. وغادا نبقى، ها نتوما، راه لدرجة كيبان الدجاج واللوز من التحت، ما كتجيش عامرة بالورقة. هذه احسن من الطريقة اللي كيديروا بسيطله فيها الورقة كاملة دايرة. هذه فيها كتهز غير نص ورقه. صافي البنات، غادا نبقى غادا بهاد la quantité كاملة تنعمر بسيطلات ديالي كاملين.